فما لاعب في المنتخب، وهذه ما خرجتش باش نقولها لكم اليوم. فما لاعب في المنتخب لقاوه خارج مع بنيه 7 متاع الصباح، كانت عنده بنيه روسية في الواحد نتاعو. كي خرجوا لتونس قالوا مش en forme وتعب وما خذيناش خاطر ما كانش في المستوى، ومن بعد طلع السيد هذايا رجعوه اللاعب هذايا وما قدرش مردود طيب وكسرنا بيه. يا ودي لازم ناخذ مسؤولياتنا، نتحمل المسؤوليات، اللي يخطا يقول خطا، لكن المشكلة في الخطا، المشكلة في الاصلاح، في التقييم. ما خافوش باش نقيم، ما خافوش باش نصلحوا. احنا مشكلنا ان هي النمو الشامل، النمو الشامل، لكن الكورة ايش عملنا لها؟ تحديد الدولة، دعم الشرعية، دولة وطنية.